ازيكم جميعا، عاملين ايه؟ انا اشرقت احمد. النهارده الفيديو هيكون اسئله واجوبه، لان ناس كتير قوي طلبت مني ان انا اعمل فيديو اسئله واجوبه، وكمان عشان تتعرفوا عليا اكتر. سالتكم على انستجرام ان انتوا تكتبوا لي اسئلتكم، وانتوا كتبتوا لي اسئلتكم. يعني شكرا لكل حد كتب كومنت، يعني شكرا لكم جدا. تقريبا انا قريت يعني كل الكومنتات، او خلينا نقول معظمها، لحد ما جيت اصور الفيديو ده. قبل ما نبدا الفيديو، لو انتوا ما كنتوش مشتركين في القناه، مستنيين ايه؟ في زرار احمر تحت الفيديو زي الزرار ده مكتوب عليه سبسكرايب او اشتراك بالعربي، دوسوا عليه. وكمان هتلاقوا الجرس جنبه، دوسوا على الجرس ده لان الجرس ده مهم جدا. ولو انتوا كنتوا مشتركين اوريدي، دوسوا برده على الجرس ده. تابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي، اسمائي هتكون على الشاشه، وكمان اللينكات هتكون تحت في صندوق الوصف. بس خلينا نبدا في الفيديو. طبعا حابه ان انا اعرفكم على الحاجات العامة اللي هي عني. يعني أنا اسمي أشرقت أحمد، عندي 17 سنة، مواليد شهر 5 سنة 2000. أنا من مصر، بالتحديد من محافظة السويس، وعايشة حاليا في محافظة السويس برضو. بس أول سؤال بيقول عندك صديقة مقربة؟ عندي صديقة مقربة، عندي كذا صديقة مقربة، يعني مش كتير بس عندي. صفاء بتقول هاي حبيبتي، أسئلتي إلك هما: ما هو هدفك في الحياة؟ وشو اكتر استاذه بتحبيها؟ بحبك كتير، انا صفاء من الجزائر. اهلا بيكي يا صفاء، واهلا بكل اهل الجزائر وكل الناس اللي بيتابعوني من فين ما كنتوا، من اي دوله حول العالم. ايه هو هدفي في الحياه؟ هدفي في الحياه انه اسعد الناس واسيب بصمه. ايه اكتر استاذه او مدرسه يعني انا بحبها؟ الميس بتاعت التربيه الوطنيه. ليه بقى ليه؟ لان هي الميس دي يعني انه فهمانه ايوه، يعني تحسوا انه فاهمه دماغنا يعني او كده. فمعرفش يعني بحبها. وكمان بحب الميس بتاعت البيولوجي بتاعتي، صراحه بحبها قوي، بعشقها. اميره قالت اسئله كتير جدا، والكومنت بتاعها كبير كده، بس هنجاوب عليهم بسرعه. بتقول انا كتير بحبك، انا اسمي سوري بوسينه. بوسينه بتقول انا كتير بحبك، انا اسمي بوسينه من حلب. اهلا بيكي وكل اهل سوريا. قالي الك ايه هي اكتر سنه حبيتيها في دراستك؟ الثانوي عموما يعني. صحيح انا لسه ما خلصتش الثانوي، بس يعني السنين اللي انا قضيتها في الثانوي يعني هي تقريبا احسن سنين انا قضيتها. ايه هي اكتر بلد تتمني تروحيها غير السعوديه؟ متابعه بوسينه، متابعه. الامارات، دبي. لو في حد هيبعت لي دعوه ان انا اروح الامارات او حاجه زي كده، في ايميلي تحت في صندوق الوصف، يعني ابعتوا لي دعوه او كده. سؤالها اللي بعده: بعمل ايه لو انا لوحدي في البيت؟ لو انا لوحدي في البيت عادي، بحب ان انا مثلا اقعد على الموبايل او كده عشان اسلي نفسي طول ما انا قاعده لوحدي في البيت. نشاطاتي بتتسلي بايه؟ بتسلي بالموبايل. بتقول لو الانتحار مش حرام وممكن اي شخص يعمله، هل ممكن تنتحري علشان سبب او شخص خلاكي محبطه وحزينه قوي وقررتي تروحي عن الدنيا بعد الشر عنك؟ لا يعني حتى لو الانتحار مش حرام، ده يعني مستحيل. يعني والله افرض انه مش حرام، لا عمري حتى ما انتحر، لانه اصل الدنيا مواقف مثلا او كده، مش عشان خاطر شخص او شيء انهي حياتي كلها. لا طبعا، يعني الدنيا مواقف، كلنا بنتعلم، يعني كلنا ياما هنقابل حاجات وياما هنقابل ناس. لا. سارة بتقول لو قالوا لك اكله واحده بس تفضلي تاكليها طول عمرك، هتختاري ايه؟ البيتزا. طيب مريم محمد بتقول What kind of phone do you have? I have HTC. What kind of phone you would like to have? I'd like to have iPhone 6 or 7 maybe. Do you hope to live in any other place in Egypt except the place you are in? I don't know. Maybe Cairo. Like, I don't know right now, but maybe Cairo. And she said, I hope you choose my comments, and I love you so much, and Eid Mubarak. Eid Mubarak, Mariam, and thank you so much. I love you too, and thank you for your comments. اوكي. السؤال اللي بعده بتقول اشرقت انت هتبقي في ثانويه عامه، ان شاء الله هتنزلي فيديوهات؟ بالنسبه للموضوع ده ان شاء الله باذن الله، يعني انا رايحه ثالثه ثانوي، فلا مش هبطل ان انا انزل فيديوهات. هنزل فيديوهات عادي وانا في ثالثه ثانوي، ولكن جدول الفيديوهات او نظام الفيديوهات كوقت يعني هيختلف شويه. لحد دلوقتي انا لسه ما قررتش بالظبط او ما حددتش بالظبط يعني الدنيا هتبقى ماشيه ازاي، ولكن ان شاء الله يعني في الوقت المناسب هقول لكم عن كل الحاجات دي كلها. ولكن انا مش هبطل خالص ان انا انزل فيديوهات، هنزل فيديوهات عادي. سما بتقول ليكي اخوات ولا لا انا ماليش اخوات. وبتقول مين اللي سماكي اشرقت؟ اللي سماني اشرقت هي ماما. روان بتقول ممثلك المفضل؟ احمد حلمي ومحمد هنيدي واشرف عبد الباقي، كلهم من مسرح مصر. محمد صبحي. طيب بتقول ولون شعرك؟ لون شعري انا محجبه. فبحس ان انا لو قلت لك لون شعري يعني قصدي يعني خصوصيه بالنسبه لي، لان انا محجبه. بحسها يعني خصوصيه لان انا محجبه، ما ينفعش
بحبش ان انا مثلا اقول لك حاجه عن شعري او كده. فبتقول لون عيونك ايه؟ انا لون عيوني بني غامق. وبتقولي اسمك الثلاثي. انا اسمي اشرقت احمد. بس يعني انا مش بعمل مثلا بطاقه او كده علشان اقول اسمي الثلاثي او كده، لا هو اسمي اشرقت احمد بس. طيب بتقولي بتحب اللعب ولا لا؟ اكيد، مين فينا مش بيحب اللعب؟ مستر حوده بيقول بتحبي كريستيانو رونالدو؟ صراحه بس عشان نكون واقعيين انا صراحه مش بتابع كوره خالص، يعني الحقيقه يعني دي حقيقه عني ان انا مش بتابع كوره. انا اخري مثلا لو في ماتش الاهلي والزمالك ممكن اتابعه، واحيانا مش بتابعه وبس بعرف النتيجه في الاخر، بس غالبا لا، غالبا بتابعهم اللي هو الاهلي والزمالك. ولو مصر بتلعب مع دوله تانية اوكي بتابع، لكن غير كده صراحه يعني انا مانيش. شيماء بتقول ايه اللي مخليكي تتعلقي بالحجاب وتحبيه لدرجه ان مامتك ما صدقتش قوي لما عملتي فيها المقلب انك هتقلعي الحجاب؟ طيب اللي ما شافش المقلب يا جماعه الخير في حرف اي هيظهر لكم هنا او هنا، دوسوا عليه هتلاقوا الفيديو ده ظهر لكم. دوسوا على الفيديو يعني عشان تتفرجوا عليه. ده المقلب اللي انا عملته في ماما، او 3 مقالب في فيديو واحد عملتهم في ماما. اللي ما خلاش ماما تصدق لانه انا لبست الحجاب عن قناعه، او مفيش حد جبرني ان انا البس الحجاب، انا اللي لبسته بمزاجي وانا اللي مقتنعه بيه. علشان كده انا متمسكه بيه وانا حباه. لو كان حد جبرني مثلا او كده كان ممكن اقول لك انا ممكن كنت افكر مثلا، بس لا محدش جبرني، انا اللي لبسته بمزاجي. السؤال اللي بعده من ريناد ايهاب بتقول انا بحب جدا واسمك عاجبني. شكرا يا ريناد. بتقول بتعرفي تتكلمي كام لغه؟ بعرف اتكلم عربي اكيد لان دي لغتي، بعرف اتكلم انجلش والفرنساوي، يعني بعرف اتكلم فرنساوي بس الصراحه مش قوي، يعني مش زي الانجلش او كده. وعمر حد اتكلم عليكي في ظهرك؟ يوه كتير، يعني في ناس انا ببقى عارفه ان هم بيتكلموا عليا في ظهري، في ناس يمكن مش ببقى عارفه ان هم بيتكلموا عليا في ظهري، بس يعني لو واحد مثلا لو حد بيتكلم عليا في ظهري بالسيئه فربنا يسامحه معايا. السؤال اللي بعده بيقول كم وزنك؟ والله انا لو اعرف وزني كنت قلت لكم، لان انا بجد بقالي يعني زمن او مده طويله جدا، بس يا براد مدة طويلة جدا ما قستش وزني يعني ولا عرفت وزني كام بصراحة. انا مش عارفة، فانا لو عارفة هقول لكم. السؤال اللي بعده بيقول مين اليوتيوبرز اللي انا بحبهم؟ انا اسمي سحر. اهلا يا سحر. بصراحة انا بتابع كتير طبعا، نور ستارز، هيلا تي في، فايض هيفا، هند دير، ايام خالد، احمد مشيع، راديو بورترز، عمر فاروق. هم دول اللي انا بتابعهم اكتر حاجة وفاكراهم دلوقتي يعني. دينا بتقول السلام عليكم اشرقت، انا بحبك قوي وسؤالي هو ممكن لما تتجوزي تقفلي القناة؟ انا عندي 17 سنة، انا رايحة 3 ثانوي، انا لسه صغيرة، يعني انا لسه صغيرة انه اتجوز ايه؟ الجواز دي يعني مرحلة بعدين اللي هو بعد ما اخلص كلية كمان، يعني شوفوا بقى الكلية ممكن تكون 4 5 7 سنين مثلا لو اي كلية مثلا هختارها، فلسه ناقص كتير، ولسه ناقص الثانوية العامة لما اخلصها، يعني المشوار لسه عليه طويل جدا لحد ما بعد كده افكر ان انا اتجوز ان شاء الله لما اكبر جدا. نفرض ان انا خلاص خلصت جامعه وخلصت ثانويه عامه وخلصت كل حاجه ومثلا هتجوز مثلا، يعني نفرض ان شاء الله بعد 8 9 10 سنين كده، فاكيد ان شاء الله لما هتجوز اكيد انا مش هسيب القناه. انا عمري اساسا ما هقدر ان انا اسيب القناه. ليه ما عملتيش قصه راجل التاكسي؟ قبل كده لو انتم متابعوني على انستجرام وسناب شات وكده، قبل كده قلت لكم ان في حصل معايا موقف، هو مش تاكسي يعني، بس هو شركه يعني انه توصيل وكده بتوصل الناس يعني زي التاكسي. فحصل معايا موقف يعني، وكنت هحكي لكم الموقف ده وكنت هقول لكم كل الحكايه من الالف للياء، ولكن انا كنت مستنيه ان انا اروح الشركه، مقر الشركه نفسها، ويعني اقول لهم على القصه وكده. فانا رحت وقلت لهم على القصه وكده. صراحه الناس يعني الشركه ناس محترمه جدا جدا جدا، وبجد يعني ناس ذوق جدا جدا جدا. انا اساسا مش عارفه السواق ده دخل ازاي الشركه المحترمه دي، انا ما اعرفش، يعني هو السواق كده حاجه استثناء كده، ما تعرفش ايه هو طلع لهم منين. المهم يعني الشركه ناس محترمين جدا جدا، وانا نفسي بتعامل معاها حتى بعد ما الحادثه حصلت، وانا ما زلت ان انا بتعامل معاها، لان انا عارفه ان كل السواقين اللي فيها محترمين ما عدا الشخص ده انا ما اعرفش جه منين. فصراحه يعني انا رحت الشركه وحكيت لهم على الموقف، هم ناس محترمين جدا واخدوا اجراء يعني حاسم مع السواق ده، واتعاملوا مع الموقف وتصرفوا يعني. فانا لما لقيت كده ما حبيتش ان انا اكبر الموضوع او ان انا احكي او كده، فخلاص يعني هم اتصرفوا، انا مش عايزه ان انا اكبر الموضوع.
عشان كده انا ما حكيتش القصه. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. صراحه مش عارفه هل الفيديو طول او لا، بس اتمنى يكون الفيديو عجبكم ان شاء الله. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا له لايك. اسفه لاي حد انا ما خدتش تعليقه فسامحوني. واذا كنتوا حابين ان انتوا تطلعوا مثلا يطلع تعليقكم في فيديو لو خيروك او فيديو اسئله واجوبه، تابعوني على انستغرام والفيسبوك، لانه هناك يا اما على انستغرام يا اما على الفيسبوك بعمل الحاجات دي، فتابعوني هناك. اسمائي هتكون على الشاشه. ولو انتم ما كنتوش مشتركين في القناه مستنيين ايه؟ في زرار احمر تحت الفيديو زي ده مكتوب عليه سبسكرايب او اشتراك، دوسوا عليه. كمان جنبه هتلاقوا في جرس، الجرس ده مهم جدا ان انتوا تدوسوا عليه. ولو انتوا كمان كنتوا مشتركين اوريدي دوسوا على الجرس ده برده لانه مهم جدا. تابعوني على كل مواقع التواصل الاجتماعي، اسمائي هتكون على الشاشه، كمان اللينكات هتكون تحت في صندوق الوصف. انا بحبكم جدا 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 ومع السلامه.